Action DZ. السلام عليكم الأحباب، كي راكم دايرين اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. المهم الفيديو هذا متميز لاني جبت هاد الحاجة كل واحد زعما يتمنى به يكسبها، وهذه اضافه للقناة. بدون اطاله زعما نعطيكم غير الاسم. DJI، كاين اللي يعرفوها كاين اللي ما يعرفهاش، معليش. المهم هذه درون، كما نقولوا احنا طائره بدون طيار. معظم اليوتيوبر راهم يستعملوها، وهذا انهم علاه يستعملوها لانها في وقت ما بكري ولو قد 10 سنين الرول كان واحد كيبغي يدير زعما يصور حاجة من فوق اللي تكري هليكوبتر. حتى الافلام كان عليك انك تكري هليكوبتر باه دير الصور من الفوق ودير، ومع الزمن طورت التكنولوجيا ولا كل اللي عليك ديرو تجيب هذه برك. هذه شيء، هذه drone. ال version هذه اللي عندي يسموها DJI Mini 3، كاين ميني 3 Pro وخرجت الميني 4 Pro. المهم انا اللي عندي هذه ولا تقل اهمية على DJI 4. المهم شيء انا بغيت زعما نشارك معكم هذا التجربة. شوفوا، وزيدكم حاجة اني جربتها هنا عندي في الغرفة. شتاهي صرا لي distraction. كيما شتاهو distraction، حاجة زعما حاجة لهاتني. انا كي شعلت هاك القطوطه تاعي جاو عندي 4 قطوطه، ابقى واني نقول لك ولا راه كيما المهابيل، وانا نشوف فيهم مهابل بالضحك. الدرون ضربت في الباب، شتاهي الحمد لله ما صرا والو، غير الشفرات هذه، الشفرات هذه معليش، هذه اصلا مخدومة شو مطاطيه كيما نقولوا حنا rubber، باه كي تضرب ما تهرش لان هذه بلاستيك. وهذه هي الدرون كما راكم تشوفوا فيها، هكا DJI كما راكم تشوفوا فيها 4 اذرع، في كل ذراع كاين 2 مروحات، كما نقولوا حنا كاين محرك هنا هنا واحد هنا 4. هذه اسمها quadcopter لانها quad زعما 4 كيما ال quad اللي يسوقوها، عندها 4 بنوات. المهم كي تجي معها تجي هذه ال protection الكاميرا هذه، باه الكاميرا ما تنقطعش ولا توسخ ولا كفاه، لان الكاميرا مخدومة على gimbal، هذا اسمه gimbal. شوف الكاميرا تتحرك في كل الاتجاهات، وهذا على الكاميرا دايرة كيما هكا، لانه هذه كي تكون في السماء يتحكم فيها الريح حاصي، صاير لها كيما الراس تاع الدجاجة. سيشو زعما كي ترفد الدجاجة وتحركها، تحرك الجسم تاعها، الراس تاعها يقعد ثابت. الا شنو ابا هذه مخدومة عليها، هذه تتحرك بصح الكاميرا تقعد ثابتة، وهذا يعطيها كيما نقول لك نظره سينمائية. ما تجيش زعما كي تكون في التليفون وتصور ذاك الاهتزاز، لا هذه مهما تحرك تقعد الصورة ثابتة. وكما راكم تشوفوا هذه هي الكاميرا مسكينه. هنا وين يدخل البطارية ال batterie، هنا USB Type C، وهنا SD card، mini SD card. انا عندي SD card كيما اللي كانت في التليفونات بكري ولا في الكاميرات ولا كما راكم تشوفوا هذو هنايا، هذا باه الريح يدخل لهنايا ويبرد الجسد من الداخل لانها تحمى، تخرج ال exhaust كما حنا قلنا l'échappement يخرج النار من l'échappement تاع اللوطو. شوف الكاميرا هنا، هذو الثقوب هذو راكم تشوفوا فيهم هنا، هذو نفس الشيء. هذا كي تكون تمشي الريح يدخل لهنا يبرد الجسم الداخلي. والمشكلة هذه كيما ال Pro فيها les senseurs من قدام، فيها مرة ولا مانيش كاذب، هذه فيها غير هنا برك. علاه؟ لان هذه ال basic كيما يقول لك، حاجة ما عندهاش قدرات كيما ال Pro. كاين 3 normal كيما هذه، وكاين 3 Pro. 3 Pro هذه فيها ميزات اكثر من هذه، من بعد نحكوا عليها ونفهمكم علاه تحتاجوا زعما الحساسات، هي ال sensor علاه تحتاجوا الحساسات هذو. جات العلبة هذه معاها حاجة مليحة انه يعطوك 3 بطاريات او كما معروفة ال batterie. راكم تشوفوا هذا chargeur تشوف USB Type C، هذو باه تشارجيها، وقادر ديرو كما يقول لك power bank، تخرج منه تشارجي به تليفون ولا اي حاجة اخرى، ولا تشارجي به télécommande ولا ال contrôleur اللي غادي نحكوا عليها. هذه هي ال contrôleur، قادر تشارجيها بهذا، تشارجيها هنا هنا. كاين هنا بلاصة ال SD card، هذا هنا وقت تاع strap زعما ديروا عليه عنقك، هذه شاها. المهم هذه هي المتحكم او ال télécommande كما راكم تشوفوا. هذو التحكم على بالي تقولوا كيفاه كسار كيما هكا، لانهم راهم هنا. شوفوا هذه تقلعها كيما هكا، دقيقة كيما راكم تشوفوا هكا. تركبها كيما نقولوا حنا، تدورها كيما نقولوا filetage، عصا تحكم. والزوجة فاني تركب هنا نفس الشيء. المهم هادو دايرينهم ينفصلوا، لانك كي ديرها هنايا في الساكوشه هذه ما ينقرضوش، فاهم؟ مش عارف على بيشا راهي شنو لك تحوس؟ هذه هنا تشعلها وتطفيها. كاين هنا mode كيما يقول لك، كي تشوف فيها هنايا CNS، C نظام السينما، تحولها سينما، تحرك زعما بشوية، فاهم الطريقة تاع التصوير السينمائي. كاين normal N، عندها سرعة عادية كيما الجرون اللي كانوا تاع بكري. وكاين sport، تزيد لها في السرعة وفيها اشياء كثيرة، même تا زعما كي تروح دير sport ولا عندها واحد الانظمة تاع التتبع، تصور بها بلايص زعما انت والنظرة، نظره التصوير تاعك، النظرة السينمائية اللي بغيت تصور بها على حسب ال content اللي بيديرو. ديرو زعما خفيف، تصور هكا حاجة خفيفة من بعيد ولا متوسطه ولا ثقيلة زعما سينمائية. المهم هذه كاين ال H، نشوفوا فيها هذه H و pause. H هذه كيما نقولوا حنا bouton home، زعما كي تدرك على هذا ال bouton هذه ترجع لروحها وتهبط في البلاصة زعما اللي قلعت منها نهار الاول. كاع الخط هذاك السير تاعها اللي تمشي به programmé، كي تدرك على هذا ال bouton هذه تعاود ترجع على حساب واش مشات هي وتهبط لروحها. المهم هذه. وهنا كاين تاع التصوير، فيديو، وهنا التقاط الصور. زيد هنا كاين هذه تحرك في ال gimbal تاع الكاميرا، تهودو تحت ولا الفوق. والزوجة هذه تشوفوا فيها هذه تقدم وتبعد zoom. هذو كاين custom 1، custom 2، C 1، C 2، هذو زعما programmer، هذو اي حاجة تبغيها، لانه الداخل هنا فيها الاعدادات كثيرة، وانت ممكن كاين شي اعدادات اللي ما تبغيش تدخل وتحوس عليها ديرهم هنا حاجة خفيفة كيما هذه الجهة تاع programmer automatique، كي تكليك الكاميرا تهود الروح تحت خفيفة زعما تاع الفوق وتقعد تصور تحت كيما نقولوا حنا. هذه اللي مانيش كاذب كي تدرك عليها تنقلب كيما نقولوا حنايا على حساب فيديو في انستغرام، زعما ما همش wide، تصور هكا على حساب الهاتف. المهم هذا فيما يخص ال controller اللي يجي معاها، ويجي معاها، بلا ما ننساو حاجة عادية، واه يجي معاها هذا الكيبل فيه جهة USB type A، type C، والزوج يجي both، نقول احنا زوج جوايه type C كما وريت لكم من قبل. هنا كما وريت لكم من قبل، في ال chargeur تشارجوه زعما من القابس الكهربائي ولا من la prise كما نقولوا حنايا la prise، ولا قادر ديروا power bank تشارجي بيه حاجة واحدة اخرى، تستعمل type A و type C. وزيد كاين هنا C، كاين هنا bouton هنا كي تدرك عليها يقول لك زعما شحال راهم شارجين، زعما هذه خاصها la charge شوية، شو استعملتها شوية. كما اي منتوج يجي، منتج كما نقول حنا يجي معاه كتيب الاستعمال هذا و تورنيفيس انا ما شفتش يفك البلاغي هذو بها يجوا مع هذو المراوح تاع جوج زيادة، زوج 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 زوج، راهم عندي هنا 6. والحاجة المليحه انه يجوا بالبراغي، يجوا ب les vis تاعها، وقادر تشريهم هذو زعما امازون كيما هذو زعما اللي راهم هاسي، قادر نبدلهم ونشري، ما همش غاليين الخاص. المهم هذا فيما يخص الشيء يجي معاها. وهذا ال sacoche تاعها كما تشوف. عارفين هذو شتا كيما نقولوا حنا يمصوا اش كيقولوا l'humidité، عشاكم تجوا في الصبابيط، يجوا في الصوالح بزاف، في اجهزة الكترونية. وحيطكم علما ان هذه اول درون زعما شريتها، مانيش عارف كيف هنا كاينين درون هنا رخاص، ولكن انه هذه صتها في الفيسبوك Marketplace، صتها رخيصة رخيصة رخيصة. هذا اللي كيما نقول لك اللي شد الانتباه تاعي، مولاها زعما كنت عنده واحد، مولاها بيض، قال لي هذا يستخدمها في مجال البناء، راك فاهم كيفاه؟ قال لي شغل شرا وحده كبيرة، كاين الكبار هذيك، هذه كيما نقولوا حنا كيما التليفونات يخرجوا سامسونج normal وكاين سامسونج ميني، بكري كانوا يجوا كيما هكا، هذه version mini. وحيطكم علما انه الناس الكل يبغوها، وعلاه؟ لانه هنا في امريكا طيارة كيما هذه، كاين الكبار، كاين الكبيرة عليها، فاهم كيما الحجم كيما هكا، هذه صغيرة. وهنا عندهم وزن محدد، مانيش متفكر 0.55 pound كيما هكا. مهم نكتبه في الفيديو. مهم كي تتجاوز هذا الوزن هذا تخلص، ما تخلصش بزاف، تخلص 5 دولار في سنين، وتزيد يعطوك واحد ال pièce spéciale تركبها فيها تتبع ولا مانيش عارف، يعطوك serial number، واحد ال numéro فاني تحطه هنايا. هذه تحت الوزن، وزن زعما اللي طالبوا به انك تخلص. هذه مانيش زعما مانيش مجبر باه نروح درك نخلص، لا، hop شعلها طيرها والسلام عليكم. هذه الناس اللي يبغوها كيما ما فيها تكسر الراس ما والو، وتصور كيما كبيره، عبالي كبيره، فيها شي صوالح زياده، ماشي بزاف، surtout كان ال Mini Pro فيها اشياء زياده cinématique، تبغون بعد نحكوا عليهم، زعما تبغون نفهمكم. وحنا عندنا على بالي في الجزائر ممنوعين هذو كاع هكا، وداروا قوانين، بس القوانين اللي داروهم ما zéro. وعلاه في الجزائر داروا هذو القوانين؟ كي تبغى تقرا في ذوك القوانين تاع استعمال الدرون في الجزائر، شغل الدولة الجزائرية تقول لك c'est pas la peine تشريها، كيف ما كان لها تشريها. هنا في امريكا من بعد ندير فيديو واحد اخرين نبين لكم، زعما كون بغينا نخرج برا ونطير الدرون هذه تاعي، كاين واحد les applications في التليفون، هي application بين لي شحال نطير الارتفاع المسموح به، لانه هنا كاين في كل بلاصه، هنا في امريكا كاين مطارات، عندنا مطار هنا، مطار داخلي كيما، في كل ما تقدم المطار في كل ما تقل المسافة هذه تاع الارتفاع. application هذه دير طلب السماح لك بها طيرها، ممكن يقول لك لا ما يسمحوا لكش ما طيرهاش. وكاين شي بلايص اللي ما تحتاج زعما تروح في الخلا وطيرها، ما على بالكش. هذا هو زعما مسهلينها، ما كاش بيروقراطيه، زعما تروح وزارة الدفاع، وزارة الداخليه، وقت تفوت على ثلاث وزارات demander زعما بيخلوك تستعمل هذه. كنت بغيت تصور بلاصة في الجزائر مثلا، مانيش عارف انا، عرس ولا اي حاجة هكا، اللي قدر طلب 40 يوم قبل باه تصور. 40 يوم، شوف دير demande 40 يوم وتتقارع، طيحوا لك ال moral، زعما مانيش عارف علاه، ويقول لك زعما اماكن حساسه. وحنا باك في الجزائر مساكين، دوك نحل Google Map الخرائط يبين لي كاع ساكن في الجزائر. صح هو عندهم الصح، زعما ما طيرهاش حدا مطار، ما طيرهاش حدا وين كان la police ولا ثكنه عسكريه، الاشياء هذه مفروغ منها، وحنا كاع معاها 100%. بس انه زعما في كل بلاصه، في اي بلاصه، لا، عندك الحق بديها في الغابة تتصور عليها. ان شاء الله بعد زعما كي نبغى نطيرها ولا غادي ندير فيديو ونبينو زعما كلش. هذا زعما غير بداية تاع الفيديو، بغيت نوريكم. عبالي هذه حلم تاع اي واحد، اي واحد كبير صغير، ما تبقاش زعما تقول لي وبيكم زعما القدرات تاعها وعليها زعما تاع هذه الكاميرا هذه تبقى بلا راس، الشيء اللي ديرو كي تصوروا بطريقة احترافية. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله يكون يعجبكم. ولا بغيتو زعما تزيدوا تعرفوا زعما اشياء اخرى زعما approfondie كما يقول لك، نبين لكم ال contrôleur ولا هذه زعما كي تخدم بروغراموها من الداخل، زعما خلوا لي تعليقات، وما تنساوش زعما الاشتراك في القناة وزر الاعجاب اللي هو ال like، وبالفرنسي j'aime، وبالهذا بالفرنسي. المهم خلت هذا هو، تهلاو في روحكم وربي يحفظكم.